جحش تليفون مو مكسور. جحش تليفون. شو كسرته؟ قلت لك بروبلم. شو اللي كسرته؟ هي تليفون محمد، تمام؟ رح نعمل فيه مقلب. اجته هديه يمكن امبارح، حاولت امبارح لسه لساتها الكرتون تبعها، يعني عليكم شايفين كرتونتها. نزلت هذا البرنامج، شايفين هذا البرنامج نزلته، تمام؟ هذا البرنامج مثل كانه مكسور التليفون حقيقي. ايه فهمتوا علي كيف؟ طلعوا شلون؟ نعمل هيك، فوت لهون. okay يا جماعة، كسر التليفون. شايفين شلون كسر نظامي؟ طلعوا ما بيصير، ما بي انه شلون كل شيء نظامي عم بتحرك فيه. طلعوا شلون؟ اطفي اطفي طف، بنطفيه ونشغله، نشغله، طفيناه شغلناه كله تمام، لساته هيك على حاله مزبوط؟ ايه. اوه غير معصب لانه ما لعبت التليفون يا ولد. كل الاحوال خلينا هلا نصحن لمحمد بالصندوق هذول كلهم، وهي رح نحط له اياها على الطاولة قدامه، اكيد يبرك على الكمبيوتر. مو هيك؟ حمودة. حمودة. ليش طلع لوني؟ لا طلع لوني. خلاص خلاص يلا سلام. ايش كان اسمه؟ في واحد بعت لك على التليفون. لا طلع طلع شوف شو اسمه. تلعب ببجي. البرنامج تلعب ببجي. انا ليه؟ شلون فعله؟ نسيان رمضان. ها؟ نسيان رمضان. لا نسيان رمضان؟ مساجك مساجك. بدك تسوي نلعب ببجي انا وانت بحلب وشو اسمه. طلع اليوم انا وانت انا وانت بحلب وبجد نلعب ببجي. ببجي. نلعب يا نزلت ببجي على التليفون. ها؟ هي تلعب ببجي. شغلتك الببجي. هي تلعب معك ببجي. هي تلعب معك ببجي، تصير لاعب ببجي. انا خلي العب Free Fire. بس تعرف ابوي بيكسر. ها؟ ببجي انا ابوي ما بخليني العب ببجي. ليه؟ والله كسرني. هلا هذا هذا بده رمز. استنى اخذ الرمز من هون. لك عارف الرمز هلا بس بس تعملي الغاء العلامة الصفراء. شو علامة؟ رجع لك جاي على طلع يبان صفرا. مو عبالي نزل بطيخ. لك هلا بيطلع منه، اطلع من بس شوي. بدك تشغلي تبريد مو هون، بس نزل لي stream انا ما بعرف انزله وتفعل لي اياه وبعدين نحكي بالفيديو المخفر. مخفر؟ استنى انشر فيديو على صفحة. عندي هون هون رابطي هون هون. احمد جيب المي. احمد هون هون. ايوه ايه. لاي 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 صار انت داقي عرفت لاي لاي لاي. هذا صوت اللي صار مشان يسكت. ايه عم يعطون صار مشان يسكت كان ما؟ بطيخ بطل يكتب معي. انا ابعت. ايش لا تبعت؟ ايش لا تبعت؟ ايش لا تبعت؟ ايش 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 لا تبعت؟ ببعت رسالة لهشام. انا دوما انا احسن شيء. شو؟ بتفرج معه. لا تساوي. شو هذا؟ جهازي مع مين كان؟ مع كان صار ساعة هون. ما بعرف صار له ساعة. لا كان عم يمشي من هيك هيك راح على الغرفة ورجع. مين كان عم يلعب جهازي؟ ما بعرف. شو انكسر احمد؟ مين كسره؟ اللي كان على الطاولة، على الطاولة ما حدا شاله. شو هذا؟ مين شاله مين؟ ما حدا شاله. مو انا. ياي مكسور مكسور. مين كسره؟ لا مكسور. هو كان بيلعب فيه. يعني مسك هيك ضربه من ايده لانه ايش تم زي برنامج سناب. خاله احمد مسكه وضربه. ضربه حطه بسجنه. والله انت منقول يعني يا احمد؟ خال احمد وخال احمد. يا لك لسه ما تهنيت بالجهاز. خاله لك والله وقتك انت بعد هون. والله احمد. خاله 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 احمد، هذا خاله احمد. لا خاله لا احمد. لا لا. خاله. احمد لانه كان عم بلعب شوي. لعبه. ما بمزح معك، تعال شوي. كل خلاص كل شوي. كيف؟ افتح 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 افتح. اطلع بمزح معه يلعب. لا تفش شعرك فينا. اي لك احمد. اي. انا مالي علاقة، مالي علاقة. ليش كسرته؟ ايش بقى بنضم لحاله؟ هذا هو لك يا كسر. منقول لك افتح، ما بحكي معك، افتح افتح. لك افتح. بدك تلعب مع مين؟ اطلع اطلع. تعال شوي، تعال شوي، خليني احكي معك، تعال شوي. خرب. تعال شوي، ده فهمني ليش كسرته؟ ها؟ عرض الاولاد على الصايد. خلص انا بشتري لك وحده جديدة. لك تعال شوي. بس بكي خلاص يا واحدة جديدة. هذا هو كسر سعودي. لا لا. تعال تعال شو ما بحكي. احمد خلص، احمد عم بهرب. لك افتح. انا برا. ليش كسرته؟ هذا هو كسر مو بس اقول شو اللي كسرته؟ انا. قلت لك برا بلاد بلاد. شو اللي كسرته؟ لا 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 لا، خلاص خلاص. لك لسه اول. خلاص خلاص خلاص. بدي حمار شيء. لك ليش، لك ليش كسرته ليش؟ بس بس. لك ليش كسرت؟ اكبر مني بس بس بس. قوم لك ليش كسرته؟ بس لا. الله. افتح. لا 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 لا، خلاص. منغولي، مقلب منغولي. مقلب ايش؟ مقلب عم تعمل مقلب الجهاز؟ ها؟ عم تعمل مقلب طلع الجهاز؟ تليفون مكسور، ايش بك؟ اكسر لك الكمبيوتر مقلب؟ لا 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 لا. جحش تليفون، تليفون مو مكسور. جحش تليفون مو مكسور، مو مكسور. مقلب مقلب. مو مكسور، مو مكسور. شو لك؟ مو مكسور، اترك جحش. مقلب مقلب، طلع مقلب مقلب. شفت؟ ماما. ايش صار لك؟ كان روح لك الكمبيوتر والله. لو مو قايل مقلب كان روح. ايش تبغى؟ شوف شوف كاميرا خفية. ايه كاميرا كانت عم تصور ايش عم تسوي. مقلب. ما راحت على المسبات طول. ايوه. هذا اسمه منغولي يعني. يا الشاشة انخدست يا جماعة. لا والله خدست. بس خدست عيفة عيفة بس ثبتها خدست. ليش المزح البايخ؟ والله جسمي صار رجل. هاي فكرت عمك. فكرته فكرته له، فكرته له. فكرت عمك. شو؟ والله لا احمد. والله احمد. والله لا، لا. الله هو. فكرت العسون. فكرته لا بجيب. خلص العيلة، انت بتسوي فينا مقالب، عم تسوي فينا بالعالم. إيه، انت عم تسوي سويت بيمان، ما في مشكلة، يلا صالحني. كنت لا تروح ايمن هذيك المرة. يلا انت مالك صالحني. تصبحوا على خير. منغولي ليش ما عم تحكي لي؟ نمثلها تمثيل يعني بك يعني بدي اقول لك عشان نمثلها تمثيل يعني مثل يوتيوبر. عملت مقلب في امي وامي عم مثله. عم رفع لي ضغطي والله. مقلب سرعة قلبي مليون والله يا شباب، خلص برجف رجف والله، قلبي وقف. انا مو مشان شيء، بس انه جايتني هدية ما تهنيت فيها والله يا شباب. ما صار لي يومين، اقسم بالله ما صار لي يومين، لسه جديد، لسه هاي كرتونته يا زلمة، لسه جديد الجهاز، يعني ما بعرف وقف لي قلبي. تخيلوا انتم مكاني، انا بتقولوا والله مشان الموبايل عمل هيك، بس انه واحد موبايله لسه امبارح حاولت، امبارح اجاه، حاولت امبارح اجى هدية يعني، وكمان Note 10 Plus كنت مستنيه على نار، اخر شيء كسر لي اياه العمى، قلبي وقف. بس لا عن جد منيح طلع مقلب ما طلع جد. حاج كف بدي اخذه منك. بس يا شباب انه عندي مقلب احمد، بس انه الكف فشل لي قهري شوي، بس انه عندي مقلب، ها اذا ما خليه يكفر فيه. استنوا علي بمقلب يا شباب، الايام جاي بينا، الايام جاي. سلام.